صلی اللہ محمد و آل محمد. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید المسیحین. روز عرفہ بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں باب راز یعنی سر مبارک والی جگہ سے بہت زیادہ رش ہے، ہزاروں کی تعداد میں، اور ماشاءاللہ خدا من کی زیارتوں کو منظور مقبول فرمائے. بالخصوص میں یہ نیب زیارت ہوا تمام ممنوعات کی طرف سے جن لوگوں نے ہمیں میسیج کیے تھے، ان سب کے لیے مولا کی بارگاہ میں متوسل ہوا نیب زیارت. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یوم عرفہ ہے، بہت زیادہ رش ہے. زائرین امام حسین علیہ السلام کا، تمام مومن مومنات، تمام شیعہ امیر المومنین علیہ السلام کی نیابت میں جنہوں نے ہمیں میسیجز کیے، کالز کری اور دعا کے لیے کہا، زیارت کے لیے کہا، اور بالخصوص ولی زمانہ امام صاحب الزمان علیہ السلام کی نیابت میں یوم عرفہ زیارت امام حسین علیہ السلام، مولا امام حسین علیہ السلام کے باب راز پہ کھڑے ہو کر یہ زیارت پڑھتا ہوں قربتاً الی اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا والحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. السلام على رسول الله صلى الله عليه وآله، السلام على أمير المؤمنين، السلام على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام على الحسن والحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على محمد بن علي، السلام على جعفر بن محمد، السلام على موسى بن جعفر، السلام على علي بن موسى، السلام على محمد بن علي، السلام على علي بن محمد، السلام على الحسن بن علي، السلام على الخلف الصالح المنتظر. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، عبدك وابن عبدك وابن عمتك، الموالي لوليك المعادي لعدوك، استجار بمشهدك وتقرب إلى الله بقصدك. الحمد لله الذي هداني لولايتك وخصني بزيارتك وسهل لي قصدك. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين، السلام عليك يا وارث فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وأعطيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة
قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمنا وبيابكم موقنا بشرائع ديني وخواتيم عملي ومنقلبي إلى ربي فصلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وظاهركم وباطنكم السلام عليك يا ابن خاتم النبيين وابن سيد الوصيين وابن إمام المتقين وابن قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم كيف لا تكون كذلك وأنت باب الله وأنت باب الهدى وإمام التقى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وخامس أصحاب الكساب غذتك يد الرحمن ورضعت من ثدي الإيمان وربيت في حجر الإسلام فالنفس غير راضية بفراقك ولا شاك في حياتك صلوات الله عليك وعلى آبائك وأبنائك السلام عليك يا سريع العبرة الساكبة وقرين المصيبة الراتبة لعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت فيك حرمة الإسلام فقتلت صلى الله عليك مقهورا وأصبح رسول الله صلى الله عليه وآله بك موتورا وأصبح كتاب الله بفقدك مهجورا السلام عليك وعلى جدك وأبيك وأمك وأخيك وعلى الأئمة من بنيك وعلى المستشهدين معك وعلى الملائكة الحافين بقبرك والشاهدين للزوارك المؤمنين بالقبول على دعاء شيعتك السلام عليك ورحمة الله وبركاته بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض فلعن الله أمة أسرجت وألجمت وتهيأت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله قصدت حرمك وأتيت مشهدك أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لديه أن يصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة بمنه وجوده وكرمه
السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمتان قتلتك، ولعن الله أمتان ظلمتك، ولعن الله أمة سميت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا مولاي، السلام عليك يا ولي الله وابن وليه. لقد عظمت المصيبة وجلت الرزية بك علينا وعلى جميع المسلمين وعلى جميع المؤمنين، فلعن الله أمة قتلتك. وأبرأ إلى الله وإليك منهم في الدنيا والآخرة. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباء، السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداء، السلام عليكم يا أنصار دين الله وأنصار نبيه وأنصار أمير المؤمنين وأنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن الولي الناصح. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله الحسين الشهيد المظلوم، صلوات الله عليهم أجمعين. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم، ففزتم الله فوزا عظيما. يا ليتني كنت، يا ليتني كنت معكم فأفوز معكم في الجنان مع الشهداء الصالحين وحسن أولئك رفيقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسين صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا أرضك سوءا وتمتعوا فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. परवरदिगार इस कलील से इबादत को अपनी बारगाह में मंजूर मकबूल फरमा। खुदावंदा मग़फ़िरत का दिन है, तौबा का दिन है। हमारी ख़ताओं को, हमारे
ہمارے گناہوں کو سرکار امام حسین علیہ السلام کے صدقے میں معاف فرما دے۔ خدا بندہ جس بہن نے، جس بھائی نے دنیا جہاں کے جس کونے کونے سے دعا کے لیے کہا، پروردگارہ ان کی دعاؤں کو، حاجتوں کو امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت کا واسطہ اسے منظور و مقبول فرما۔ پروردگار اپنی آخری حجت امام صاحب الزمان علیہ السلام کا جل ظہور فرما، کیوان انصار میں شمار فرما، ہمارے لیے تمام مومنین کے لیے بہترین قرار دے، دعا کو مستجاب فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ خدا بندہ زائرین امام صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرما، ہر زائر امام صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عرض ہے ان کو پورا فرما، ہماری حاجتوں کو پورا فرما، خواہشات کو منظور و مقبول فرما، آمین یا رب العالمین۔